اللهم أنت الله الأبد القديم. هذه سنة جديدة أسألك فيها العصمة من الشيطان الرجيم والأمان من السلطان الجابر ومن شر كل ذي شر ومن البلاء والآفات. وأسألك العون والعدل على هذه النفس الأمارة بالسوء والاشتغال بما يقربني إليك يا بر يا رؤوف يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت الله الأبد القديم. هذه سنة جديدة أسألك فيها العصمة من الشيطان الرجيم والأمان من السلطان الجابر ومن شر كل ذي شر ومن البلاء والآفات. وأسألك العون والعدل على هذه النفس الأمارة بالسوء والاشتغال بما يقربني إليك يا بر يا رؤوف يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت الله الأبد القديم. هذه سنة جديدة أسألك فيها العصمة من الشيطان الرجيم والأمان من السلطان الجابر ومن شر كل ذي شر ومن البلاء والآفات. وأسألك العون والعدل على هذه النفس الأمارة بالسوء والاشتغال بما يقربني إليك يا بر يا رؤوف يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت الله الأبد القديم. هذه سنة جديدة أسألك فيها العصمة من الشيطان الرجيم والأمان من السلطان الجابر ومن شر كل ذي شر ومن البلاء والآفات. وأسألك العون والعدل على هذه النفس الأمارة
النفس الأمارة بالسوء والاشتغال بما يقربني إليك يا بر يا رؤوف يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت الله الأبد القديم. هذه سنة جديدة أسألك فيها العصمة من الشيطان الرجيم والأمان من السلطان الجابر ومن شر كل ذي شر ومن البلاء والآفات. وأسألك العون والعدل على هذه النفس الأمارة بالسوء والاشتغال بما يقربني إليك يا بر يا رؤوف يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت الله الأبد القديم. هذه سنة جديدة أسألك فيها العصمة من الشيطان الرجيم والأمان من السلطان الجابر ومن شر كل ذي شر ومن البلاء والآفات. وأسألك العون والعدل على هذه النفس الأمارة بالسوء والاشتغال بما يقربني إليك يا بر يا رؤوف يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت الله الأبد القديم. هذه سنة جديدة أسألك فيها العصمة من الشيطان الرجيم والأمان من السلطان الجابر ومن شر كل ذي شر ومن البلاء والآفات. وأسألك العون والعدل على هذه النفس الأمارة بالسوء والاشتغال بما يقربني إليك يا بر يا رؤوف يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت الله الأبد القديم. هذه سنة جديدة أسألك فيها العصمة من الشيطان الرجيم والأمان من السلطان الجابر
ومن شر كل ذي شر ومن البلاء والآفات وأسألك العون والعدل على هذه النفس الأمارة بالسوء والاشتغال بما يقربني إليك يا بر يا رؤوف يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام.